متشرفين. اش من دوار نتايا؟ من إكيس. إكيس غي. إيه. يا اش من طريق غادي ندير انا باش سير نيشان. ياه اش غادي ندوز على؟ هارون. هارون. ياه غادي تطلع ما هارون راه فيه النخل وتدوز مع ال chantier الفوق توصل واحد البير فيه طاقات جاو الماء للمدينة ديال انيسي. ياه جاو بليه الماء لهنا. الشريج دايرين الشريج الفوق. ما في غير البير والطاقات فوق البير. وتمشي لتمقرت ديال هارون. الا وصلتي تمقرت تجمع على اليسر وتمشي لوانتكو. نمشي مع وانتكو ماشيش لتودما. وانتكو راه الطريق تودما ما فيهش ال chantier. تا تدوز لوانتكو الا بغيت تودما. اي وانتكو. اي وانتكو. وانتكو وتمشي. شحال ديال الطريق كدير من هنا لوانتكو؟ شحال من ساعة؟ والله سيدي مكسينا ما درتيهاش، عمرك ما درتيها؟ السينا شكون بنادم والسينا بنادم السينا الطريق شكون وتمشي ما دابا كيدوزو الطوموبيلات من هنا لا 4 ولا البارح. والبارح هبطوا 4 نصارى 5. ياه 5 لقاو شي هذاك صحاب المدينة كيقطع لنا نخليو تما. اييه بغاو قال لي هاك التمر ما بغاوش. خاف عطاو التمر فابور وما بغاوش. فابور سبحان الله. بوفقوس بازال. ياه والله الا بوفقوس تبارك الله. ما بغاوش. ايوا جاو 3 و4 الطوموبيل اللي دازين. ياه اكيد بنادم هي الله يعاون. امين. السلام عليكم. واحد المعاناة دوزتها قبيلة، جيت مع الطريقة ديال الواد. ها هي شوف منين جاي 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 جاي. هاد الطريقة بغيت نكتشفها ولكن صعيبة شوية، piste صعيب محجر كلها محجر. المهم مشيت حتى لهيه، كانوا شي ناس تما. كان بعدا تقادر ليا الماء مبقاش عندي بزاف. كانوا شي ناس مشيت عندهم، عطاوني شوية الماء، عطاوني التمر. مدور المدينة، ها هو التمر اللي عطاوني. تمشي وتجي تطلع كامل هنا. هاد الشمال سميتو هارون. واحد التسخسيخه تقدر في الصراحة العذاب العذاب والله الا العذاب. المهم هاد الطريق راهي باقا تما، ان شاء الله غادي نشوف واش كاين الهبوط من وراء هادشي. كاين الهبوط واقيلا. دابا ما يطلعش لك الدم. دابا الجبل طلعتو، هذاك الجبل راه قاصح طلعتو، ومني جيت لهنا كاين جبل اخر عاوتاني راه فين طالع. والله الا حشومه عليك هارون، واه هارون حشومه عليك، والله الا العذاب. نشوفو ما كاين ولا.